مساء الخير عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ احوالكم ايتو؟ هاني جيت لا ديرنيير فوا البارح درت لكم تاع لي ديكوراسيون دو ميزون، وريت لكم كامل لي بلاطو كو جافي ايتو على ميزون لي شيتهم بوندون لو سولد اللي كان كاين. ومن بعد كي كملت هذاك تاع ديكوراسيون دو ميزون شريتهم وحبست. انا الحوايج ما شريتش، حتى لي حاجه نسحقها. شريت دي برودوي دو ميش، soin de cheveux, soin de corps, tout ce qui est cosmétique شريتو انايا. دوكا نوريكم وحده اللي تحب دير لي ماش، سخانه. وحده اللي تحب دير لي ماش، وشعرها فونسي، صف ما تكون دايره لا حنه لا صبيغه كحله، المارون يخرج فيه والشاتان يخرج فيه. وشنهي ديرو 32 فوليوم، صوف الا كانت شعرتها خشينه. اذا كانت شعرتها رقيقه وشو على شويه فرونسي دير الفان، كي يخرج لها في الاورانج تعاود تابليكي شويه، تبريباري شويه لا بودر ودير شويه 30 و 10 مينوت وتشلل باش ما يتفحرقش شعرها. واللي شعرها كلير كيما هذا سان برودوي الماش، راهو لو كيت فيه كلش هنا. اللي حاب يشريه لا مساكين هنا يقدروا يشروه، هم يعرفوه. ديسكوتومون شريتو فوالا. اللي شعرها كلير هكذا ونضت لها لي غاسين، ناضوا لها دي غاسين كوم سا. واش دير؟ تحب لي ماش هكا دير 20 فوليوم، تاع لوكسيدون. تجبد لي ماش دير، ما ديرش توت لا تيت. كاين شتي البوني تاع نوري لكم البوني باش هكذاك تبداو تعرفوا. نوريكم ها هو البوني، فيه تقابي. هو فيه تقابي كيما هاد البواطه. هاد التقابي يجوا شابين لي ماش فيهم، انني دايرتهم خرجوا لي روعه، جاوني شابين. ولا هذاك البوني الباج اللي كان عندكم، هذاك البوني الباج تعرفوا واش ديروا؟ انترو خرجوه وديروا اسباس، انترو اسباس باش يخرج لكم ان بالياج شباب. بون اللي عند اني نحكو واللي عندها لي شوفو كلير ولا طلع لا غاسين دير دو 20 فوليوم. فوالا 20 فوليوم. تجبد بالبوني، انا نحكي لكم تجبد بالبوني، انا نعيط واقيلا. تجبد بالبوني باسكو البورطابل بعيد عليا. تجبد بالبوني، هاي ليك تجبد بالبوني بيان. هادي لينا كان دايره لي ماش وحطوا لها هكا يخرجوا لها هكذا. تجبد بالبوني بيان تجبدوا لي ماش، ومن بعد تمشطهم وتجبد الشعر بيان من الفوق. تابليكي كو دي غاسين، دير لا غاسين وتخليها ان بون مومون. تغطيها بساشي ولا ما نقدرش نقول لكم الالومنيوم يقدر يحرق لكم الشعر، باسكو الالومنيوم اللي يعرف له برك. تخاف نقول لكم الالومنيوم ونصائح تاعي ما تقولوا لي ماشي مليحه. نقول لكم هذا ديروه وغطوه بساشي وفقدوا نتوما من داك تعرفوا. ما فينا كاين دوكا البنات يعرفوا يديروا لي ماشا في الدار. ديروا ب 20 فوليوم غير تشوفوها خرجت اورانج. عاودوا ابليكيو توت لا تيت بلوتو لي ميش من لا غاسين لي بوينت، ابليكيو هذاك لو برودوي، تابليكيو هكذا حتى تاخذ لك لا غاسين. باسكو تبداو غاسين لي بوينت هادو يخرجوا لك بلو كلير، وهنا تخرج لك شويه فونسي. سكيفي ابداو بلا غاسين باسكو راهي فونسي لا غاسين تاعكم. ابليكيوها بيان وخلوا لي بوينت، ما ديروش. كي تشوفوها خرجت لا غاسين اورانج عاودوا ابليكيو غاسين اي بوينت من الفوق لتحت هكا. عاودوا غطوهم. تشوفوا ان كاردور ماكسيموم ان كاردور يخرج لكم لي ماش. الا وحده خافت هكذا تشللهم، كي كانوا اورانج تشللهم، ديرلهم لو رانساج سي سا. ها هو لو رانساج، راكم تشوفوا فيه سي سا لو رانساج. ها هو لو رانساج سي سا لا بواط. ها هو دير جوست ابين هذا من بعد نسبليكي لك كيفاش يخرج هاد الشعر. هذا اللي يحب في الدوغي دير رانساج باش تنحى الاورانج فاسيه. تمتم اعطيه في يدك. وشني كي شلي لي ماش تاعك بالماء بارد، ما تنحيش البوني، شليه بالماء بارد
كي تشليه بالماء بارد نشفيه ديري له شويه سوبلين هذاك تحبي ديري شويه سيروم تحبي ديري ابخي شامبوان وشليهم باش يوليو رطبين شليهم بيان وديري له هذاك ابخي شامبوان ومن بعد عاودي شليه تمتم ونشفي بلا سيرفيات ما تنحيش البوني يعني انا نقول لكم ما تنحوش البوني شلوه تري بيان شليه ونشفيه بلا سيرفيات بيان كي تنشفوه بلا سيرفيات مليح احكموا من هذا ديروا شويه في يديكم هكا في يديكم ومشطوا توت لا تيت مشطيها اب وغسلي باسكو هذا افيكاس ينحي الاورانج يفاسي امبوسيبل هذاك ينحي يفاسي لك الاورانج فهمتوني فوالا لو غانساج هذا هو اونكا وحده خافت دير هذا لو غانساج واش دير لو بلون كلير سوندري بلون تري كلير سوندري كيما حبت ولا ما لقاتش بلون كلير سوندري دير بلون تري كلير سوندري بشويه 30 تحلحلو وشويه شامبوان كونسونطري قيس مغرفه تاع قهوه تاع شامبوان كونسونطري وتعبس شويه تاع شامبوان تعبس غير شويه هكا تاع بلوتو تاع لا كولور بلون كلير سوندري اندريا دوتي فوالا سي هادو سي دي ماش بلون كلير سوندري دير هكذا ودير ان غاساج وتقعد به 10 مينوت وتشلو فوالا اونكا خافت هذا تخافوا تقول لك جامي ايتيليزيتيش اونكا ما تلقاوش منه ولا حاجه صح سي فري هادي ديروا لو غاساج بلون تري كلير سوندري فهمتوني ها هو بروبليم تاع لي ماش كيفاش يديروا هذا اللي فهمتكم كيفاش ديروه شوفي قال تقعد هذا شوفي شحال تقعدوا به 1 مينوت باسكو اللي ما يعرفلوش يولي شعرو كري بون هادو نحطهم هنايا باش نشوف كيفاش فوالا بون واللي عندها شعرها كانت دايره لا كولور وحاليها الحال كان عندها عرس ولا حاجه ما تقدرش دير لا كولور و الي بريسي اي تو تشري هذا c'est un correcteur magique retouche un magique retouche le magique retouche de vaporiser secouer juste هكذا secouer ومن بعد de vaporiser voilà de vaporiser de loin les racines وتفرق وتخليها un bon moment بعد تمشط شعرها très bien يغطي لها on dirait دارت لا كولور كاين هاد لا مارك لوريال فوالا هاد لا مارك انا شاريه هادي وشاريه من بعد صدت وحده بلو غروند عليها شوارسكوف ها هي هادي في لو بلون كاين توت لي مارك توت لي كولور فوالا كوفر راسين اي شوفو بلون هادي اللي عندها الشيب وتخاف كل شهر دير صبيغه تشري هذا اونكا وحده ما تعرفش تو سي با ان بروبليم تدخلوا سور البريفي نقول لكم كيفاش تو اللي حبت كيما هادو فوالا هايليك هاو retouche racine voilà retouche racine راكو تشوفوا هاوليك retouche racine فهمتوا فوالا هادو سي دو retouche بور لي راسين انا شايله دون لو بلون باسكو راني دايره لو بلون هنايا دوكا بدات راني دون لو غري ارجون سكي فيه هاوليك هاهو سي دي روتوش هادو اللي حبوا لي يسحقوا يدخلوا على البريفي ويعيطوا لي ونهضر معاهم فوالا سي دي روتوش هاهم كاين في المارون كاين في النوار كاين في البلان كاين في كلش واللي دايره شعرها روج ولا اوبرجين ولا حاجه ما تخصش بلي شامبوان على كيراتين ولا تخص شعرها بسبيسيال كولور نو تشري هذا غير بلون هاهو تغسل به لا كولور ما الفيغ با لا كولور هنا الفيغ با لا كولور الفيغ با لا كولور هنا الفيغ با فهمتوني هاهو سي دي روج بس نشوف لكم غير شويه فوالا شوف سي دي روج هذا تغسل به هذا سي لابري شامبوان انا شاريه لي شامبوان اي لابري شامبوان شريتهم حطيتهم برك سيتو هكذا باسكو صاوني عليهم
هادو هاوليك هنا لا كولور الفيغ او سي دو لا مارك ريفلون كولوريست هاهي سي لا بون مارك شاريه انا غير دي مارك ها بروتكت كولور ها بروتيج لا كولور elle donne de la brillance c'est un après shampoing et nourrissant هذا c'est un après shampoing le shampoing كيف de toute façon c'est la même chose وعندي دوك نوريلكم اللي راهو توندونس دركا اللي راهي توندونس هاوليك اللي راهو توندونس فوالا سكي في هاد لا كولور شوفوا في لو بلون كيفاش ياخد الشباب فهمتوني ها فوالا هادي سي اون كولور كولوستار كولوريستا سي دو لوريال ها هاهي نشري سي دو لوريال هاي ليك نحلها لكم تشوفوها هادي اللي شعرها دايره لي ماش كامل بلون راه شعرها كم بلي ماش بلون وحبيت ندير هاد لا طوندونس اللي راهي دركا في لو غري ارجون تشري هاد لا بواط فوالا فيها كلش فوالا شوفوا واش فيها حتى لو بانسو فيها لو تيب دو كولور اي لوكسيدون تاعها فيها كلش سنوريلكم الداخل واش دايرين فوالا il y a pas mal de choses يوروا لك كيفاش l'application elle est très facile à appliquer هذيك سهله واش هي كديروها ما تقيسوش لا غاسين ما ديروش لا غاسين هذه ما ديرولهاش لا غاسين فوالا c'est des colorants intenses et sa texture crème gel donne de la couleur des reflets moderne voilà de gel crème texture intense voilà sans pinceau au bras voilà flexible voilà هاي واش مكتوبين فيها هاهي وتخرج شابه وانا اللي دايرتها خرجت شابه باسكو جافي دي ميش ومن بعد درت هادي شابه هادي اللي من هايتو اللي راهو طونوس صوف اللي راهو داير لي ميش في البلون بلاتين شعرها كامل بلاتين هادي تندار تخرج لها ما كان لا تروح الحفافه وتدوموندي كلش وتقول لها سي على مو سي شير اي تو لا حبت كيما هادو سي با ان بروبليم وكاين هذا فوالا هاد لا كولور تاني شابه توندونس هاي فوالا شوف كيفاش تكون سور لو بلون ها هو سور لو بلون بعد كيفاش تولي ها هنا توت لا تيت هادي درتها خلاصت فوالا بيض يكتبوا لك لازم ديري هادي بالنيميرو ها بالنيميرو هذا هو هادو اللي يكونوا دايرين البلاتين ومن بعد مور هادي تري بيان بارطاج تو ستيل ها هي choisis la couleur personnalité ها هي choisis la couleur qui correspondant à ta personnalité mélange à la crème colorante au masque soin pour créer ta couleur pastel voilà sur le blanc ها هو هنا يقول لك شري هاد لا كولور شري هاد لا كولور بون تشري لا كولور دون لو بلون تري كلير ديريها ومن بعد اشري هادي وديريها هادي تاني مليحه عندك هنا كيت راسين لو كيت راسين ça j'enlève tout ça c'est trop encombré voilà ça c'est le kit racine هذا شوارزكوف لو كيت راسين هنا هذا سبيسيال او ستان تيب فريمون il est trop petit ما كاينش كملتهم هادو تالمون ندير هذا لو ستيل تاعو لا كولور تاعو جايه غير هكا اون جري تاع لي غوت اون جري سي دي غوت هذيك ديريهم في لا غاسين شوفي 10 مينوت وشلي شعرك شوفي هذا دون لو بلون فوالا شريت انا دون لو بلون درتو يعيطوا له كيت راسين سي ان كيت بور سبيسيال راسين هنا يبيعوا بور لي راسين تحبي ديري واش حبيتي ها هو وتيب غير صغيره ترغبيه باسكو تيب فريمون بوتي
Voilà, هذا spécial غير les racines, ni pointe, ni rien, tu mets que des racines, des racines, des racines. Surtout اللي عندها cheveux courts وعندها les racines. تشري هذا. Voilà. Ah, kit racine. Vous avez compris? Voilà. C'est le kit racine, c'est un blondero. Voilà. وعندي هذا bel argent garnier. Voilà. Voilà هذا. Tu fais des mèches. عمري شعرك تجبديه كامل شعرك بلي مèches. تجبديهم. كامل الشعر كامل اللي يدخل لي في البوني تجبديه كامل. ديري البرودوي تاع لي ميش خليه يخرج بيان شليه وشري هذا وابليكيه. شوفي كيفاش تخرج لك. فوالا تخرج لك باش يقول لك ما سي دو لا بيتو ما كاش منها. وهذا ني اوكسيدون ني ريان وحده ابليكيه. هذا يتابليكابل وحده ni ما فيه والو. c'est une crème, c'est un shampoing reflet. Voilà, c'est un reflet des cheveux gris et blancs. Voilà, gris nacré. Voilà, spécialement destiné aux cheveux naturels gris ou blancs. Bel argent permet voilà, des cheveux gris ou blancs, tous les éléments de douceur. Bel argent, c'est un shampoing des reflets gris nacré pour permettre d'obtenir de beaux reflets brillants et légèrement nacrés. Voilà. Sans oxydant, voilà. Sans ammoniac, bel argent respectera la fibre capillaire, la douceur des cheveux. Garnier, bel argent, c'est un shampoing et donne des reflets. Voilà. هذا كي ديري لي ماش عمري شعرك بيا بلي ماش نشفيه مليح وديري هذا وغسليه تخرج لك طوندونس اخر العيطه. وعندي هذا سي برودوي تاعي. هذا سي برودوي تاع لي ماش. يا بليزيور مارك. هاي نوريكم ميم. هذا سي لو موان شير. هذا سي لو موان شير. اورجين سي لو موان شير. هنايا لي ماش فوالا تفتيح الخصل. هذه مكتوبه بالعربيه بيزار. ماشي منين جابها من مصر ولا ما باليش. بون نوفو او سي تكري سي نوفو. ها هي فوالا سي ها هم. شوفي كيفاش يجوا وشوفي كيما تشوفي في لا فوتو تخرج لك. صافي تكون عندك لا باس ان بو بلي كلير ان بو بلي كلير. مي هادي سي دي ماش هادو ديريهم ان بلون بوكس. ها هو فيه كلش. ها هو واش فيه. كي تشوفوا هكا سني هنا. فوالا هاي ليك. شوفوا واش فيها. فهمتوا واش فيها. جين كولور. هاي جين كولور. فوالا. ونقولكم تاني اللي عندها شعرها في الفونسي وحبت دير لي مش ما يخرج لهاش. سورتو الا دارت النوار الا دارت لاكاجو هذا ما ولا الشاطئ فونسي. شوفي شاطئ فونسي يروح للنوار يكذب عليك. وكاين تقول لك عندي 3 شهور ملي درت لا كولور ونقدر ندير لي ماش. امبوسيبل. لا غاسين تخرج لي بون يولو اورانج يولو حموره. الصديد يولو كي الصديد. كيفاش تبدا ايتاب باغ ايتاب. حنا نقولوا لهم ايتاب باغ ايتاب. هما ما يتقلقوا ما يحبوش. ومن بعد يديروا صبايل في شعرها ما تقول لك انا واش ندير. شعرها فونسي حبت ترجع لي ماش تحب دير لي ماش ما ديريش لي ماش دوكا. شوفي واش ديري. اشري ان مارون اشريه. ما كيف زي اشري اندريا دوتي. انا نهضر لكم نصائح كيما اندريا دوتي هايله. اندريا دوتي انا كنت نستعمل بها. اندريا دوتي احكمي لو مارون ديري 30 فوليوم وديري في لا غاسين اي بوينت. غاسين اي بوينت ما ديريش غير لاصاي تخلوهم. ديروا غاسين وحبطوا بداو من لانيك وبداو ابليكيو حتى وقعدوا بها ساعه غير ربع. هذه اللي عندها شعر فونسي ساعه غير ربع تغسلها تبدا تكليرسي. تقولك ماشي بزاف سا دوغي كو دي روفلي. سي نورمال باسكو كي دايره نوار ما ديريش. خليها ما تقلقي. زيدي ومن بعد احكمي دي ماسك. يا با ميو كو دي ماسك. ديري لي ماسك للشعر. ما ديري بروشينغ ما والو. زيدي 20 يوم وانت راكي ديجا تريتيه بلي ماسك. زيدي 20 جور. زيدي ديري ان مارون. زيدي 30 فوليوم. غاسيني بوينت pendant 3 fois. 20 jours 20 jours 20 jours pendant 3 fois. Après واش ديري. اشري مارون تري كلير. انا نفهمكم كيفاش. ديروا لو مارون تري كلير. ديروا لو مارون كلير. غاسيني بوينت يبداو لا كولور تاعك تتبدل 3 fois aussi chaque 20 jours 20 jours. مارون كلير
وديري ان بوتيت ايغاليزاسيون. انا ننصحكم ايغاليزاسيون اوبليغاتوار، ديروا شويه ايغاليزاسيون، تنقصوا شويه باش هذاك لو فونسي والنوار اللي كوديرينو ولا لاكاج ولا كوديرينو يبدا يتنحى بشويه. شاك 20 جور نحو 3 سنتيمتر 4 سنتيمتر شاك 3 فوا، سا بوس لي شوفو يطوال الشعر. امبوسيبل يقول لك الشعر ما يطوالش، امبوسيبل قال لك يحرف شعره ما تبات تحت اللحم، الشعر يطوال. فوالا. ومن بعد ديري دي غوفلي دو ميش يخرجوا لك دون لو ميان، سي تري بو، يخرجوا لك في لو ميان بيان. زيدي ان موا اي دمي، زيدي ديري دي ميش هكذا حتى تحصلي تولي تاع اون بون ريزولتا هكذاك. او ما تكوني كي نجحتي في الريزولتا اللي عطيتها لك. فوالا ملي ماشي بصح باش تروحي من نوار باردون من نوار تصوتي لي ماش هادي ما تخرجلكش، ما تخرجك وتقولوا بلي عندي 3 شهور 4 شهور ملي درت لي لا كولا. لا كولا 3 شهور 4 شهور بالكم كيفاش راهي. هكا بون نوريكم باش تعرفوا. هكا لا غسيل ها هي الشهر شهرين 3 4 هذا ما كان. ولي بوينت الاخر ما حسبتوهمش راهو كامل فونسي. فوالا راني نفهم فيكم. فوالا بيان كوم يفون لو ريزولتا اللي عطيتها لكم ديروها وتبعوني وتشوفوا وتنجحوا. فوالا وما تنساوش لو رانساج، توجور لو رانساج بلون كلير سوندري هذاك ينحي. واللي حبيتو في شويه في لو غري دير لو بلون سوندري تو كور، سوا اللي ما عندهاش هاد لي برودوي اللي قلنا لكم عليهم ما عندكمش هادي ولا هادو اللي راهم طوندونس ما عندكمش باش ديروا بهم رانساج، ديروا لو بلون تري كلير سوندري ولا لو بلون سوندري. فوالا. وعندنا دوكا راح نوري لكم لي شامبوان على كيراتين. C'est un shampoing et après shampoing avec kératine. Voilà. Professionnel. Shampoing lissage. Voilà, c'est un shampoing pour le lissage. Voilà. Tu vois? C'est des shampoings après shampoing lissage. Ça, c'est pour l'idée le lissage. Lissage, c'est la kératine. Hein? L'idée, les shampoings ou l'après-shampoing. Les ماشي قادرة تشري لي شامبوان لو كيت تاع لو شامبوان تاع الليساج كاين اللي يبيعوا فيهم غاليين. انا نعطيكم واحد لا مارك ما ديروهاش في بالكم باسكو تقولوا امبوسيبل. ميكسا بيبي شامبوان تاع لي يغسلوا به الشعر بور لي بيبي سون فورمول باش ما يحرق لهم شعر عينيهم ما يهبط لهم شعر ودنيهم ايتو. ميكسا بيبي يا ربي تشرو ب20,000 ولا 25,000 جو سي شحال يتباع هذاك. اشروه ما تشروه هذاك الكيت تاع 2 ملايين و1,500,000 ما تشروهش. ميكسا بيبي جونسون ميكسا بيبي شامبوان هذوك القرع هكذا. كاين فينوس تاع بيبي هذوك شامبوان بيبي غسلوا به بور لا كيراتين ما تشروش هذوك لي كيت. فوالا. وعندي جاك دو سونج تاني هادو اللي دايرين السبايغ بلي ماشي تون هو ما تشروني شامبوان فيه لا كيراتين مالو. هذا هو باش لا كولور تاعكم ما تحولش. هذه هي فهمتوني. هادو باش ما يحولوش. اللي دايرين لي ماشي يشرو هاد لي شامبوان واللي دايره لا كيراتين تشري هاد لي شامبوان. فوالا هاد الزوج ولا لا فوالا هاد الزوج هادو تاع لا كيراتين. هادو تاع لا كيراتين فهمتوني. وهادو اللي دايرين لي ماشي يشرو هاد لي شامبوان. فوالا يشرو هاد لي شامبوان. عندنا سيروم هاوليك سيروم تاع الشعر مخدوم لويل دارغون ماشي غالي دوتو. هذا ماشي غالي. هاني نشريه انا نديرو بنتي ندير لها غير هذا. وعندي ثاني ان غانساج ما وريتهولكمش. سي ان شامبوان اج سوبليم بلون شيك. هذا سنفتح لكم شويه باش تشوفوا. Oh là là, j'ai fait une bêtise. Voilà, c'est un shampoing هذا c'est un shampoing. Oh. هذا c'est un shampoing. Voilà, شفتوا كيفاش داير. هذا تغسلوا به ما تخافوش. هذا ما تخافوش. نجيب هذا البابي هنايا نمسح. خلينا بعد نمسحوا هذا.
بابي ولا هيك، نخلي دوك بعد نمسحهم. فوالا هاني صبتو. هذا سي شامبوان ما تخافيش، سي شامبوان يتشلل. هذا شامبوان بور لي ماش اللي يحب تقعد لا كولور تاعو. هادي ها هو لي ماش. واللي وريتولك هذاك سي دي غانساج، اللي وريتولكم لا ديرنيير فوا سي دي غانساج. استنى باش ما يطيحليش. فوالا وريتكم هذا السيروم، هذا تاني مليح، سيروم افيكاس. شعر كي ديري لي ماش يولي شويه حرش. انا ندير هذا وندير البوشينغ تاعي روعه روعه روعه. قلت لكم هذا الخوي. وعندي دي شامبو على تاع الكوكونوت. ها هم دي شامبو تاع ميم بوغ لي بتيت في تاع 14 13 يقدروا يغسلوا به، يخرج لهم شعرهم الشباب باسكو صغار ماشي دايرين لا كولور اي تو. ها هو كاين الشامبو، كاين ابري شامبو تاعو. ها هو تاع لا كوكونوت. ها هي مكتوبه ان اسبانيول. هادي هاي ليك. كاين ها هو الشعر شامبو اللي يحب يقعد شعره بوكلي بلا ما يدير لاموس. ها هو الشعر، ها هو الشامبو راني غير على الشعر. ها هي لاموس. هادي سي با د لاموس، سي ان شامبوان. سي ان شامبوان بو. ها هي شوفي واش مصور فيها، سا سفوا يقعد شعرها بوكلي بلا ما دير لاموس بلا ما دير والو. عندي هذا يعيطولو. نوري لكم حاجه روعه. نسقم الكرسي، نسقم الكرسي باسكو راح نطيح هنا. فوالا هذا اسمه هذا واش يكون. سي لو شامبوان ميراكل. هذا يعيطولو ان شامبوان ميراكل. شامبوان ميراكل كي قال لك ميراكل ما غلطوش. وهذا سي لو ابري شامبوان ميراكل. فوالا هذا لو شامبوان هذا كي نغسلو وندير في لا سيمين نغسل بيهم. مرات نوع انا في لي شامبوان. كي نغسل بهذا، كي نحب انا شعري ما نغسلش دو فوا بار سيمين باش يشد لي، ما نقدرش ندير الكوت بانيتو، نغسل هادو تقولي درتي ليساج. تقولي درتي ليساج كي تغسلي به. انا يسهل لك في البروشينغ. نشف شعري نجبد ضربه يحبط شعري كل ليساج. يعيطوا له ميراكل. هاي ليك راكم تقراو شوفوا ميراكل. فوالا هاي ليك ميراكل. يا لو شامبو لابري شامبو تاعو. يا دي شامبوان اوسي. وريت لكم هذا اللي شعره احمر. وريت لكم ها هو pour les cheveux clairs des shampoings spécial pour les mèches des reflets. هادو سبيسيال. ما نشوفش شامبو تاع لا كيراتين اللي دايرين لي ماش. هذا فيه كلش لداخل الشامبوان. فيه تاع لا كيراتين، فيه لي سوان، فيه السيروم، فيه كلش. وهذا ناتور لا مواي. ها هي هذا تاني شوفوا. هذا تاني سبيسيال وين ريحتهم. واش نقول لك وان فويس d'où chez vous différents. Voilà, il y a une grande différence qui touche تغسل les pieds. ما كان هنا après shampoing والو. هادو tout ça c'est des shampoings. Voilà. هذا شاريه انا هذا. فوالا مشي لي انا هذا. شاريته خلاص ما قعدت لهاش بزاف. هذا ديريه الشعر تاعك توت لا جوني يقعد يريح ويقعد اونجولي. نشفي شعرك وديريه يقعد اونجولي وحده ويبرق. اون ديري سي دو جيل داخل. انا شريته لبنتي هذا ما كان تطلي فيه. فوالا وعندي ولا شاريه بور سبا. باش نرفد هاد نو استني نكمل لكم هذه. هذا سبا كريم بور لو كور. كريم بور لو كور. كريم بور لو كور. كيفاش تبرا تريح شابه. شوفوا ما فيه دي جوغ تبرق اليد تبرق. شوف فيها جور دي بايات صغار. هذا مكتوب فيه سبا. وعندك افون عندك هذا سانونسوم يخرج كيف ها هو
ريحة الريحة شوفوا كيفاش داير تروشي مل. انا عم بالي هو غوماج بور لو بان كي تدوشي على فين ديري بيه. انا درتو قصت في فمي ماشي تخلي شويه في فمي سي بو مالح مالح تخشي كيف البحر تقولي راه كيف البحر الماء تاع البحر تخشي تخلي في غرزيه مي في يبرق شوفوا شحال يبرق شوفي تخشي ملح راه مكونجلي لداخل كي ديريه لا سال دو با تولي تريح هذا تولي تريح لا سال دو با هذا تولي تريح لا سال دو با تاعو ها هو سبيسيال بوغ لي سبا لي يديروا لي ماساج اي تو هادو ها هو مع لا كريم بور لو كور ها هي و دون لا بريونس في لو كور تاعك هذا دوشي بيه على فان دوشي وشليه الماء تشوفيها كيزلق عليك ابخي تنشفي ديري هاد لا كريم هادي تعطي لك لا بريونس وهادي سي لا ميم شوز فوالا وعندي هذا سي دو لا موس كريم بور لو كور سي دو لا موس اون ديري لا شانتيي شوفوا موس دوش جل دوش هذا سي دو جل دوش فوالا سيتك تشوفوا مليح جل دوش ريحة الياسمين شوف جل دوش سي دو جل دوش هذا ريحو الحمام ولا حاجه بيان دوك ينشف ناخذ ملح اوف ملح بون عندي هذا سيليا بوتي رافريشيسونت بودي فلاش ها هي ها هو سيلي لكم هذا كيدوشي كامل رشي به يقعد لك 24 اور والكور تاعك يريح 24 اور ولو كور يريح. انا نديرو كترتها في الصيف في الصيف واحد ما يلبسش لي مونش طواليت وهكا هاي ليك فوالا ها هو ها هو سون بارابين بودي فلاش هايل هذا شتوه هذا يعني تدوشي بهذا ديري جل دوش ها هو لو جل دوش ابخي tu mets le gommage pour le corps spa كي تكملي كامل تنشفي روحك وديري tu mets la crème pour le corps عندك 3 étapes هادو فوالا بون عندي سيروم بور لو فيزاج ان سيروم بور لو فيزاج انا نديرو انا كي خلاصني ولكن مهبوله نبدا نحوس عليه باسكو من داك يجيبوه من داك ما يجيبوهش سي ان سيروم شنو تخلص كذا راني مخلطه روحي كامل ها هو سي ان سيروم فوالا تشوفوا c'est un sérum pour le visage انا نديرو tous les matins كي نوض نغسل وجهي بيان وندير هاد لو سيروم شوفي تك واحد كيفاش نقولوا لابو تاعك كيفاش تولي مرتاحه وحدها تعطيك لي روجور في وجهك بيان ومن بعد كي نماسي بيان ونشيفو بيان لو ماسي لازم السيروم يدخل ندير بهذا ومن بعد نبدا ندير في لابو تاعي ندير هكذا نطلع فوالا ندير هكا في لابو تاعي فهمتوني اي بور لي سان فوالا كي تنوضي عينك منفخين ولا حاجه هاوليك فهمتوا هاوليك شوفي كي نبلاصيه انا في يدي فوالا بارد كلاصي هذا ديريه سي د لا غولات ديري هكا هاي غير بالعقل تماسي كونتور دي زيو كونتور دي زيو تري بيان هذا انا تك واحد كونيس يشوف تلفزيون هكا في الميكرو هكا في البورطابل اي تو عينيه يصبحوا منفخين سكيفي بهذا نوض الصباح ندير لي كريم تاع هذاك لو سيروم سورتو لو سيروم
لو سيروم درتو درتو هكا لو سيروم كي نديرو ومن بعد ندير انا نجوز بهذا هذا روعه نديرو فهمتوني ومن بعد نوري لكم تاع ايفروشي وشاني شاريه تاع ايفروشي. عندي هذا ديماكيون لويل ديماكيون تغسلي وجهك بيان سي ان لويل ديماكيون ديماكي الحشيه كي تدخلي من الخدمه ولا حاجه غسلي وجهك بيان. هذا ديماكيون بصح كدرتها بوغ كونتور دي زيو باسكو زيت سي لويل سكينه فيجيتال ها الميل دو فلور ندير شويه هكذا السميشه فوالا سندير نرفد الريد وشويه او لا لا صافي دو بيان فوالا اوف وين درتو فوالا ها هو تونيك فيجيتال ها هو سي écrit هذا كونتور دي زيو دقيقة شوف الباب نعاود نولي لكم. فوالا وريتكم كونتور دو زيو نوريلكم حاجات ملاح. هذا سي ان ماسك تباتي به دياديرمين. هذا سي ان ماسك في الليل كامل اسيد texture forte pour ravir l'éclat de la peau. هذا في الليل كامل تحي ترقدي كون لابو تاعك نقيه نقيتيها بيان ودرتي ديماكيون هذا نقيتي وجهك ومسحتيه كي تحي ترقدي احكمي هذا لو ماسك ديريه وباتي به والصباح تغسليه الصباح يخرج. انا من قبل ما كنت على بالي ماسك دو نوي سي ان ماسك ماشي كريم دو نوي سي ماسك دو نوي هادو يباتو بهم دي ماسك يباتو بهم انا ما يطيشيها في المخده ما يقيسك ما والو يدخل داخل لابو. وعندي هذا هاكو تعرفوا هذا يتخلط يولي هكا هاهي فريش ديماكيون هذا سي ديماكيون وهذا تونيك. تنقي دابور توصلي وجهك ديري هذا وتزيدي هذا ديريهم هم باينين فوالا. حتى نسالو عندي بون عندي ماسك سيت ان هذا غوماج عندي ان غوماج هاوليك كي تنقي وجهك بلا ما ديري الغوماج بيان في وجهك وما ديري لو ماسك نيفيا تاع هذا بيوريفيون لارجيل بلانش سي د لارجيل بلانش هذه مخدومه بلارجيل بلانش. وهذا تو تيب دو بو سي ميو داشتي تو تيب دو بو سي ان غوماج هذا وهذا هايليك نيفيا فوالا. انا وريتكم كامل واش كان عندي تو دوكا ندورو كامل لي باليت دو ماكياج. حتى نوريكم عندي هاد لا باليت دو ماكياج شوفي فيها لي كوريكتور فيها كلش هايلايتر هذا طراسي بيه هذا سي فون دو تان في الكلاف الفونسي وهذا سي دي كوريكتور وهذا هايلايتر
تشوفوا. فوالا ها عندي هذه بوتي de faire à paupières simple et tout surtout avec ça. هادو تاني شابين سي كلير والمكياج يخرج روعة روعة روعة. فوالا يخرجوا بيان هاد المكياج. دوكا نوريلكم عندي لا كريم بور لو كور intense repère boom corps réparation intense Neutrogena. هاي نيتروجينا كريم بور لو كور. هاي مغلوقة هادي. هادي سي دلا موس هاهي بودي سبراي سي ان سبراي كريم بور لو كور هو سي ان سبراي. هاهو دخلوا جديد هادو. هادي تاع افوكا افوكاتو هاي افوكا. وعندي هذا تاع نوت كوكو. فوالا كريم بور لو كور نوت كوكو سبراي. هادي دوف هادي دوف لي دو دوف. Voilà. Bon, les sérums وريتهم لكم عندي pas mal de sérums. هادو فوالا. دوكا نوريلكم واش عندي إيفروشي باسكو ابوني عند إيفروشي نوريلكم واش اللي عند إيفروشي. فوالا anti-casse, anti-breukage. Sérum, tout type de cheveux. C'est un sérum pour les cheveux. T'as Yves Rocher. Ou les téléphones Yves Rocher fait AG, vaut mieux les acheter là. Il est très bien. C'est un sérum. Voilà. وعندي جل douche. هاهم لي جل دوش شابين ام جدد هادو تاع إيف روشي. هاهم مازال ما جبتش تاع نويل لو كادو تاع نويل مازال ما جبتوش عند إيف روشي حتى كي نروحو نجيبو بعتولي مازال ما رحتو جبتوه. هاهو هذا بان دوش ريلاكسون بان دوش ريلاكسون بان دوش ريلاكسون هذا. فوالا فوالا هادو فوالا. هاني وريت لكم كام اسلو. عندنا لو ماسك تاع إيف روشي هذا ولا تلقاوه غير تشرو في الجزائر عند إيف روشي. vous prenez la marque et tout. هذا في الليل ديروا في شعركم بصح ما ديروش لي غاسين لا موتي تاع الشعر زعما من الفوق على غاسين ومن لتحت شعر. نتوما ما ديروش هذا الفوقه بداو من هنا في النص تاع الشعر وحبطوه عمروه. نديرو هاهو سي ان ماسك بور لي شيفو دو نوي soin de nuit cheveux très secs ou abîmés l'huile de jojoba. voilà l'huile de jojoba. هذا ديروه احكموا النص على موتي تاع الشعر وديروه عمروه بصح ما تمشطوهش. ديروه تخي بيان ديروه في شعركم ديروه بيان ولا تسيبوه عند إيفوشي تاع الجيب فوميو تشروه. روحوا سقسوا له هذا كاين ان ماسك دو نوي بور لي شيفو ماشي بور لي فيزاج بور لي شيفو باك تقول راني غلط سي بور لي شيفو. هذا لا موتي الفوقع ما ديروهاش لا موتي لتحت ديروها في شعركم ورقدوا ما يتممتش في المخده والو لو لوندومان فو بروسي فو شيفو مشطوا شعركم تشوفوا كيفاش هادوك لي فورش كامل يتغلقوا mais je sais pas ولا اسكو كاين ولا لا en cas si vous avez besoin c'est pas un problème. يعني فهمتكم هذا شحال نخطا نقول دوك نقول لهم يشروه. وعندي بيبي كريم c'est un sérum aussi pour les cheveux. il y a pas mieux que les soins de cheveux. Schwarzkopf ها هي البواط تاعو هاهي فوالا هاهي سي ان سوان هاهي ديريه او لا ها هو اللي كنديرو في شعري في الدفاق.
هاي لك هذا تاني سان سيروم بور لي شوفو سا بيبي كريم سبيسيال سبيسيال شوفو هذا يعني ما تندموش فهمتوني. دركا نديرو في شعري باسكو دفق شويه نديرو في شعري فوالا. هاني وريتكم كامل لا ميثود واش حبيتو ديروا في شعركم، وريت لكم حبيتو ديروا في وجهكم واش حبيتكم. مازال نسيت نقول لكم لا بروشين فوا دي ماسك بيو ما كاينش كم هاد لا مارك والو ناتورال يا با ميو كو ناتورال. انايا اللي ما تقدرش ديرها انا نوري لها كامل واش حبت دير تاع بيو تبريبار في الدار. كاين فارينا كاين تاع الروز كاين تاع الحميصه كاين با مال كاين لا كريم فريش ديري الياغورت ناتور ديري كل النعناع نوري كامل نوري لكم كيفاش ديروها. هادو وريتكم هادو تاع لي برودوي كوزميتيك باسكو دوموندوني لي مارك ايتو هاني وريتكم بور لي شوفو فونسي باش يولوا الكلير. دوك هاكو فهمتوني. En cas si vous avez besoin de quelque chose قولوا لي ولا vous me posez des questions انا نرجع لكم. داكور لي في بوكا نخليكم نشوف كاش حاجه كش نزيد نديرها ونزيد باش نعاود نوري لكم ونجي ونسبليكي لكم بيان كوم يفون. بون يعطيكم الصحه البنات لي دوكا نخليكم. ماشي كامل هاد الدنيا تاعي تاع ماغازان، هذا ماشي غير ماغازان نفدو كامل. ولا بروشين فوا نجبد لكم الناتور نجبد الكوزينه هذاك النهار نجبد لكم الناتور. فهمتوني البنات؟ هيا بقاو على خير على بروشين ونتهلاو في روحكم وهاني نعاود نولي لكم. تبقاو بسلامه et bon courage et bon week-end à tout le monde. Merci, au revoir.